Donc, la première chose à prendre en considération, c'est d'abord qui propose la conférence nationale et de quelle conférence nationale on parle. Parce que souvent, on utilise le même vocabulaire, conférence nationale inclusive, et parfois, ça vient d'acteurs du Hirak, parfois, ça vient du pouvoir. Donc, il faut faire attention à ne pas mélanger les propositions qui viennent du Hirak, qui ont un objectif de changement réel, radical, et de l'autre côté, mélanger avec la proposition de conférence nationale qui vient du régime, qui a déjà été faite le 11 mars par Bouteflika. Donc, si la conférence nationale est inclusive, c'est un espace de cooptation de nouvelles élites du pouvoir. Nouvelles élites du pouvoir. Bien évidemment, en tout cas, personnellement, je la refuserai. Maintenant, si la conférence nationale est une proposition qui vient du Hirak, avec une conférence nationale qui inclurait les acteurs du Hirak, on n'est pas dans le même type de conférence nationale et on ne discuterait pas exactement les mêmes choses. ذكرت شيء مهم انه اذا كانت من السلطه القائمه راح يكون هناك تعيين، وهذا راح يفقد يعني ما يمدش شرعيه لهذه الندوه الوطنيه، بينما اذا كانت من جهه الحراك لازم نشوفوا باللي الاقتراح راح يكون نحو التغيير لانه جاي من الحراك، وفي نفس الوقت تعاود تذكر انه السلطه القائمه اذا قامت بهذه المبادره هذه غالبا ما راح تقوم بها حتى يعني بين قوسين ترشي وتخلق نخب سياسيه جديده تدور في الفلك تاع السلطه. يعني باختصار في نهايه المطاف النظام هذا راح يخير الناس اللي راح يشاركوا في الغدوه الوطنيه، وراح يخلي الناس اللي ما حبش تشارك في الغدوه الوطنيه. انا رايي الشخصي انه ما يكونش فيها فتح المجال السياسي او تغيير للشان السياسي بهذه الطريقه. احنا نعرفوا باللي الان الشعب راه يطالب بالماده 7 و8. واش معناتها؟ معناتها راه يطالب بالسياده الشعبيه. السياده الشعبيه، هل الندوه الوطنيه تعبر على هذه السياده الشعبيه؟ انا ما نظنش. ربما كاين اليات اكثر ديمقراطيه واكثر تمثل اكثر مطامح الحراك في التغيير وفي بلورة السيادة الشعبية في هذا التغيير. المادة 7 و8 تقنيا ما تقدرش تطبقها لأنها الرئاسة هي الوحيدة اللي قادرة تطبقها. يقول لك المادة 7 سلطة للشعب، والمادة 8 تطبيق سلطة للشعب. هذه جزء عبر الممثلين في البرلمان. يعني احنا على بالنا شكون كاين في البرلمان، كاين لاراندي والافلان في الغرفه السفلى، وفي الغرفه العليا عندك ثلث رئاسي، دونك ما عندكش تمثيل حقيقي للشعب. هذا وحده. ثانيا عبر المؤسسات على بالنا كامل باللي الرئاسه هي اللي تعين مدير اداره المؤسسات العموميه كامل. ثالثا هي الاستفتاء الرئاسي، تما حتى السلطه للشعب هي الرئاسه اللي تتحكم فيها. ما عندكش سلطه للشعب، عندك على حبر على ورق، ما على تطبيقيا وتقنيا ما عندكش. سي هاشم، استاذ هاشم مقبات، كنت طرحت سؤال مهم حول الندوه الوطنيه واللي يعني يتم الترويج له للمدافعي الفكره هذه، هي نوعا ما ان نبقي السلم. يعني الاطروحات اللي دير انشقاقات قويه داخل المجتمع الجزائري اللي تخص الحريات وممارسه العقائد وغيرها، ولا الطرح اللي قلته انت على حزب الافلان ومكانته في الذهنيه العامه، ولا غيرها من الامور العشريه السوداء وغيرها، يعني تمد لهم جو هادئ باش نقدروا نتحدثوا عليهم. اللي يدافعوا يقول لك هذا هو اساس الندوه الوطنيه. انا نشوف باللي صيغه الندوه الوطنيه يعني لانه هي ممكن تعالج مقدمات، ما نقدروش نروحوا مباشره مثلا كما احنا عندنا من بين النقاط في 4 فكره المجلس التاسيسي او المؤتمر التاسيسي او الجمعيه التاسيسيه مهما يكون المسمى تاعها القانوني. هي تقدر تكون مقدمه لانك تبدا مسار باش تكتب به نص دستوري، ولكن انه الندوه في حد ذاتها مخرجاتها انها تناقش نصوص دستوريه ولا لا مستبعد جدا. وكما قالوا نفس النقاط اللي اثاروها اخوتنا، انها كاين قضيه التعيين، قضيه اداره الندوه، قضيه من يشارك في الندوه. فهذه كامل لما انت تكون عندك ساحه ملغومه ممكن تكون الندوه تفكك بعض الالغام، توضح بعض الشيء، الرؤيه تدير تكون كمقدمه ولا تمهيد لكن انها تكون هي وحدها كحل
ما تفيش بالغرض. اقتراح تاع الانتخابات الاليات اللي راهم يستعملوها ما راهيش مستقله عن النظام، وهذا النظام استبدادي. ف لو ريزولتا نتيجه دائما نتيجه واحده مناوره من اجل اعاده بناء هذا النظام. Et ça, tant que la situation n'aura pas changé, toute proposition ou toute conférence nationale sans liberté de parole, sans liberté d'action, sans liberté d'expression ne peut pas avoir de succès, parce que justement on a y compris s'il y a des man du حراك. نفرضوا نتخيلوا اننا اليوم السلطه تبين حسن النيه تاعها، هل الذهاب عبر انتخابات تشريعيه او برلمانيه راح يعني تحقق لنا تغيير؟ الآن إذا رحنا في مسار تشريعي عبر الدستور القديم ولا الدستور اللي طرحوا هذا النظام، في الحقيقة هذا البرلمان ما تكونش عنده الصلاحيات باش يمارس الحكم بطريقة فعالة، لأن رئيس الجمهورية عنده صلاحيات إمبراطورية. إذا رحنا في هذه التشريعيات باش نقولوا باللي ربما عندنا برلمان ديمقراطي يمثل الشعب ويمثل هذا الحراك، في الحقيقة السيادة الشعبية تمارس عند البرلمان، ولكن البرلمان الدستور ما يعطي له أي صلاحية. السلطة التأسيسية تمارس عن طريق الشعب مباشرة، عن طريق ممثلين الشعب اللي ينتخبهم الشعب، والأحزاب السياسية تقدر تشارك ولكن ليس ضرورية لبلورة الدستور. هل لما نطرحوا صيغة أنه نروحوا ننتخبوا برلمان، نديروا انتخابات شرعية ونجيبوا برلمان جديد على أساس يكون ممكن حوار بين النظام والحراك يتحزب وتظهر منه أحزاب، يعني 3 ولا 4 أحزاب ويشاركوا في صياغة هذاك الوقت النص الدستوري؟ نفس الشيء لأنه أنت راح تصيغ عن طريق لجنة قانونية وراح يتم تمريره على البرلمان الإجابة بنعم أو لا. إذا راح تعطيه صلاحيات تأسيسية وأنه يصيغ وتكون عنده القدرة البرلمان على الصياغة، روح الصيغة نتاع المؤتمر التأسيسي أو المجلس التأسيسي وخلاص. عندك مشكل حتى في الهيئة اللي تراقب الانتخابات، لأنه المجلس الدستوري اللي راح في الدستور الجديد راح يتبدل بمحكمة دستورية. الآليات تاع تنصيب ولا تعيين الأعضاء المجلس الدستوري هي نفسها، أنه عندك 12 عضو وعندك 4 أعضاء من المناصب الحساسة، هي رئيس الجمهورية اللي يعينهم، يعني بطريقة غير مباشرة. أنه الهيئة اللي تراقب الاستفتاءات والانتخابات وجميع الهيئات هي هيئة تابعة مباشرة للرئاسة. يعني واش حبيت دير؟ راك مغلوق في، يعني راك منحصر بقرارات رئاسيه. نروح للنقطه الثانيه، يعني في اطار مستقل عن السلطه القائمه. ذكرنا الندوه الوطنيه والانتخابات البرلمانيه والتشريعيه في اطار التفاوض مع السلطه القائمه، لكن الان نخرجوا يعني نروحوا نحو اطار مستقل عن السلطه القائمه. هنا عندنا حل، يعني ميكانيزمين رايحين نوقفوا عنهم، اللي هي الجمعيه التاسيسيه والمجلس التاسيسي، والنقطة الثانية اللي هي الورشات التأسيسية المواطنية أو المواطناتية. أولا أنا الحاجة الأولى اللي نحب نوضحها، خاصة بعد ما شفنا العام اللي فات التهجم اللي وقع على فكرة المجلس التأسيسي وبطريقة يعني تصدمنا. يعني أي واحد أبسط إنسان يعني عنده ثقافة قانونية بسيطة جدا يعرف باللي من 1776 و 1798 وغيرها الولايات المتحدة الأمريكية، جميع الولايات اللي فيها الفيدرالية دارت مجالس تأسيسية ودار مجلس تأسيسي فيدرالي وما يسميوه المؤتمر. وفي أوروبا الغربية كان يسمى بالجمعية التأسيسية أو المجلس التأسيسي. فجميع الديمقراطيات والدول اللي بزاف من الناس يعني يحلموا اليوم باش يروحوا في هذا المجهود، يشوفوا المستوى المعيشي فيها ويشوفوا كيفاش قوة الدولة فيها وقوة الاقتصاد، نشأت عن طريق وهو الصورة المثالية في عالمنا المعاصر
لتجسيد فكره السلطه التاسيسيه ملك الشعب هو المجلس التاسيسي، ما كانش صوره واحده اخرى. فبالنسبه لنا احنا كجزائريين، هل المجلس التاسيسي بدعه؟ هذا هو المجلس التاسيسي، ناضل من اجله حزب الشعب. جميع الاحزاب اللي اسسها مصالح الحاج، ممكن حتى من نجم شمال افريقيا، كانوا يناديوا بالمجلس التاسيسي. الحركه الوطنيه، اغلبيه الحركه الوطنيه الجزائريه كانت تتحدث عن فكره مجلس التاسيس. من بعد في سبتمبر 1962 في اطار اتفاقيات ايفيون درنا الاستفتاء على الاستقلال اللي رانا في ايامه، يعني رانا نعيشوه الفتره الحاليه، نعيشوا الذكرى نتاعو. ودرنا في سبتمبر من وراها بعد جويليا في سبتمبر 62 درنا انتخابات مجلس تاسيسي، كان فيه 196 عضو، والى يومنا راهم موجودين في الصفحه نتاع البرلمان الجزائري الخاصه بهم، تدخل تلقى نواب اول برلمان، يعتبروهم نواب اول برلمان. خدم فتره عام، صرا خرق وتجاوز في قضيه المجلس، ومن ثم بدا يعني كان من بين الاشكالات الكبيره في تاسيس الدوله الجزائريه هو المشكل عدم احترام الصيغه اللي لازم يخدم بها المجلس التاسيسي، لانه كما نعرف جميعا باللي دستور 63 كتبوا الحزب، كتبوا المكتب السياسي تاع حزب جبهه التحرير، ما كتبوش المجلس، وتم تمريره على المجلس، وصارت خلافات وين صارت حتى استقالات. تفضل. تم تمريره عبر في مقابله مع بعض اعضاء المجلس اللي كانوا هما لي ديبيوتي تاع الجزائر العاصمه فقط، في قاعه السينما بالابيار، يعني ومن تماك احنا رانا نعيشوا في فيلم عيان باش نلخصوها يعني. هو كشفتها يعني، هما يلقبوه بدستور السينما، دستور 63 هو دستور السينما، وتم تجميده من بعد في 19 جوان 1965 بعد ما تم مصادقه عليه وتمريره على الاستمتاع في سبتمبر 8 سبتمبر. فالفكره راهي عندنا يعني، وكنا بالك من دول يعني في العالم الثالث، الدول السباقه يعني في دول الجنوب العالم اللي فكره انشاء مجلس تاسيسي، ولكن اجهضنا الفكره في بدايتها. اليوم الامر هذا قعد شيء من التاريخ، ولكن من التاريخ اللي لازم ندرسوه ونعتبره به. فانا اليوم كي نشوف جزائريين مصدومين ولا يقول لك انت كيف فكرت مجلس تاسيسي وطرح تساؤلات، انا اللي نطرح تساؤل، انت كيفاش راك انت اللي ما تعرفش تاريخ بلادك، يعني انت اللي ما تعرفش تاريخ الجزائر، عليها راك ماكش فاهم ضروريه وماكش فاهم قانون، عليها ماكش فاهم علاش لازم مجلس تاسيسي لصياغه الدستور. كيف يتم يعني تحقيق مجلس تأسيسي؟ هل يكون بالتعيين؟ هل يكون بالانتخاب؟ قادرين بميكانيزمات électroniques, par le vote électronique, nous sommes capables de s'organiser. On parle beaucoup d'auto-organisation. Nous sommes capables de s'auto-organiser pour définir ce que vont être les règles de mise en place de l'Assemblée constituante. Et c'est au Hirak, à ce moment-là, de faire des propositions et de se mettre d'accord entre les différents acteurs du Hirak, à ce moment-là, pour pouvoir dire voilà comment on veut définir notre Assemblée constituante, quel est le pacte social et politique que nous sommes capables d'élaborer préalablement pour éviter que ce parcours, ce processus constituant soit difficile. Je pense qu'il faut prendre quelques précautions vis-à-vis de ce parcours-là, vis-à-vis de beaucoup d'acteurs du Hirak, et nous serions capables, donc قادرين ربما نطرحوا آليات جديدة باش نضمنوا الديمقراطيه والتمثيليه الشعبيه لهذا المجلس التاسيسي. وهاد ما نقولوش ممثلين، ولكن ممثلين ولا ينتخب عليهم الشعب في هذا المجلس قادرين يتفاعلوا بطريقه مباشره مع المنتخبين ديالهم باش en permanence des allers-retours pour qu'on soit à mi-chemin entre guillemets une démocratie représentative où il a élu ses représentants à cette assemblée constituante qui auront des prérogatives de dessiner la constitution d'une nouvelle république, et on peut aussi avoir des mécanismes de démocratie directe. قادر يديروا مجلس تاسيسي بالاحزاب تاعهم ولا بالممثلين تاعهم ويديروها بصفه رمزيه،
وقادرين يسترجعوا الشرعيه تاع الحراك، يعني يدخلوا 2 3 4 عباد تاع الحراك والباقي يحطوا العناصر تاعهم ويقول لك مجلس تاسيسي. حنا الشعب ماشي هذا الشيء اللي راه يطالب. الشعب بدا دوكا في الامور في الوضع الحالي. الحل الوحيد اللي يبان لي شخصيا انه يجي تغيير ولا مبادره من الاسفل ماشي من الاعلى. التغيير لازم انت تخلقه، التغيير لازم حنا كمناضلين تاع الحراك ولا كشعب نخلقوه. كي يكون عندك التغيير واجد، عندك الاليات واجدين وعندك نص توافقي، تما تقدر تخلق ضغط سياسي، تما انت تفرض الاليات تاع مجلس تاسيسي ولا اي طريقه اخرى من المرحله الانتقاليه. على بالنا بلي عندنا دي تام، عندنا هكذا مواضيع عامه، حبينا كامل العداله، حبينا كامل استقلاليه القضاء، حبينا كامل استقلاليه الصحافه، حبينا عداله اجتماعيه. بصح كي ندخلوا في التفاصيل مازال ما فيناش، لانه ما عندناش نص توافقي. والكلمه الاخيره، حنا في النص تاع مشمول خدمنا على اليات جايه من الاسفل، يعني تبدا من المواطن، تبدا من الاحياء والقرى وتطلع حتى مجلس تاسيسي يكون فيه تمثيل لجميع البلديات الموجوده في الجزائر. Il y a une période de transition, il y a une période de transition dans laquelle il n'y a pas d'élection. Malheureusement, je pense que dans n'importe où, on ne peut pas échapper à cette. Soit on fait des élections partielles, soit on ne fait pas d'élections. Dans tous les cas, l'élection ne peut pas être générale parce que les conditions ne sont pas réunies. Et donc, il faut trouver, il faut savoir. Donc, il y a la question de la répartition des pouvoirs. Quelles institutions restent en place et quelles institutions ne restent pas en place. Quelle est l'institution qui a le plus de pouvoir pour permettre le changement. تغيير تعديل القوانين وتغيير الممارسات، ممارسات مؤسسات الدولة، لأن ممارسات بعض مؤسسات الدولة في مجال الحريات وفي بعض في الانتخابات التعسفية. il faut dire c'est des pratiques arbitraires dans certains domaines, ce qui touche au politique. المشكل اللي نطرح نفسه هو اي سلطه شكون اللي خيرها، ماشي عينها، شكون اللي خيرها، شكون اللي خير هذه السلطه، شكون اللي خير هذه السلطه، وشكون اللي يعطي لها الصلاحيات اعلان دستوري. دونك سا سي دي كيسيون اوسي كي فو ديسكوتي. معناتها لازم تكون مبادره، لازم تجي من طرف الحراك، ولازم نحضروا روحنا للنقاشات العميقه اللي رايحين ندخلوا فيها اذا تبدا المرحله الانتقاليه، واذا انتخبنا، اذا حققنا واذا لحقنا الانتخابات سواء كانت الكترونيه او كلاسيكيه. انتخاب المجلس الدستوري لازم نحضروا روحنا للاشكاليه الايديولوجيه، اشكاليه الهويه الوطنيه، اشكاليه الحريات، اشكاليه كل هذه المواضيع. لازم نبداو بدينا. Il y a plusieurs groupes qui l'ont fait, وعلى بالكم c'est pas la peine de refaire de la publicité, on les a déjà nommés, qui discutent, qui approfondissent, qui essaient d'approfondir le débat sur les questions constitutionnelles pour justement arriver à créer des points comme à rapprocher les points de vue, et quand il y a des divergences, il faut les assumer. Quand il y a des divergences, il faut les assumer et essayer de les dépasser sans les nier. لأن المجلس التأسيسي يأتي عن طريق الانتخاب، يأتي عن طريق قوائم. فأنت باش أولا لازم توفر الظروف لتحقيق انتخابات نزيهة وشفافة حقيقية تعبر عن الإرادة الشعبية، باش تقدر تخرج ممثلين للشعب يقدروا يمثلوا الشعب. وأيضا كاين الإشكال التقني، هل أنت تحتاج في المجلس التأسيسي ناس معينين، ناس قانونيين، لأنه الشعب مش من الممكن ينتخب الناس كامل ناس قانونيين، وأنت تحتاج ناس خبراء في اطار المجلس التاسيسي يعني. وهذا معمول فيه في عديد من المجالس التاسيسيه، انه يتم تعيين ناس يعني بالاضافه الى الناس المنتخبين اللي يمثلوا الاراده الشعبيه. وكاين انسان قانوني ومعاه ناره في الحراك، سالته واحد المره انسان قامه كبيره في القانون، سقسيته علاه انت راك معارض المجلس التاسيسي رغم انك، فقال لي المجتمع الجزائري هش استخدم العباره هذه. ما اليوم هذا التحدي هذا احنا ممكن شفناه في قضيه الخطاب اللي سوق النظام، ما سمي بين قوسين البديسي النوفمبري، نشطاء الحراك يسميوه السيكتمبري، الخطاب السيكتمبري. هذا طرح اشكال لما شفناه قدر يقتطع اعداد كبيره من المواطنين الجزائريين
ويتهافتوا على الخطاب هذا ويتبناوه، مما طرح حده ولا عداوه في النقاشات الايديولوجيه. ظهرت عندنا نعارات جهويه، فهذا نشوفوه باللي لما تشوف الطريقه القديمه اللي تعامل بها الطبقه السياسيه الجزائريه الرديئه حتى على مستوى المعارضه بعد، يعني شفناهم مازافرون 1 مازافرون 2، فهذه عندك طبقه سياسيه قديمه، عندك الموالاه يعني والسياسيين اللي خلقهم النظام، ونفس الشيء عندك الحراكيين ولا الطبقه السياسيه الجديده اللي هما الشباب والنخب اللي خرجوا من 48 ولايه في الجزائر، واللي هذو يمثلوا بارقه الامل. يعني هذو اللي ممكن الناس لما يشوفوا الجانب الثالث هذا يقول لك نقدروا نديروا مجلس تاسيسي، لكن لما يشوفوا الاطراف الزوج الاخرين المعنويات وتبدا تطرح الاشكاليات حول انه هل فعلا نقدروا ننجحوا في مجلس تاسيسي. الامر صعب، ولكن انا نشوف باللي بدون في نفس الوقت بدون مجلس تاسيسي انت ما تقدرش تصيغ دستور حقيقي يبني لك جمهوريه حقيقيه. كلمه عن المواطن اصل تاعها انه ساكن في منطقه يشارك في كتابه قوانين بلدته، ولا يصوت على القوانين على الاقل، واذا ما شاركش يصوت عليها. في اول مطاف يقول لك بلي هذه حاجه وهميه، كتفهم له وتعطي له ورقه وستيلو تقول له اكتب واش حبيت، واش القانون اللي خاصك في حياتك الاقتصاديه وفي حياتك السياسيه وفي حياتك الاجتماعيه، ثم يفهم باللي الامر الفكره اللي راه في راسه ولا المطالب اللي راه يخرج عليها، وكان يوصل الكتابه هذيك توصل للفوق الامور تتغير. الناس اللي كانوا يخرجوا للميدان ويبداو يديروا نقاشات شعبيه ويديروا مجالس تاسيسيه في الاحياء وفي القرى، انا متيقن باللي الفكره راح تمشي بعيد. بصح نحتاجوا دائما الناس اللي عندهم تخصص في القانون وفي الدستور لتجسيد الافكار باش يعطيوا صيغه قانونيه للنص هذاك. الاليات بالانتخابات ما تقدرش ديرها في النظام الحالي، لانه ما عندكش شفافيه على الانتخابات وما عندكش مراقبه مواطنيه على الانتخابات. حنا في النص تاع مشمول اقترحنا يكون تنظيم ذاتي من الاسفل، يكون تعيين مباشر في الاحياء وفي القرى، وانت في حومتك على بالك الانسان المليح اللي عنده كفاءه واللي عنده نزاهه. التنظيم الذاتي والهيكله في الاحياء ولا في القرى ولا في المدن ولا حتى في العمل ماهوش سهل. Ça veut dire que c'est une bonne idée, c'est une idée difficile à mettre en œuvre et on peut en tirer des choses. التنظيم الذاتي لازم يكون، بصح لازم نعرفوا باللي التنظيم الذاتي مثلا كما طرحوا هشام رويبح من قبل، الا تنظم روحك وتعرف شكون في الحي نتاعك يقدر يمثلك، رشحوا هذا السيد في الانتخابات. انا راني عندي تحفظ على تعيين الخبراء في المجلس التاسيسي. الخبراء اذا حبوا يرشحوا روحهم يرشحوا روحهم ويقدموا الافكار نتاعهم، لان الخبير عنده افكار سياسيه، وقبل الخبير لازم يجيك تحت اوامر ولا تحت لازم يكون في خدمه المجلس التاسيسي من جانب الورشات التاسيسيه. انا ماذا بيا تكون ورشات تاسيسيه في البلاد. En revanche, je ne suis pas très favorable au tirage au sort, القرعه, entre un panachage dans une assemblée constituante entre des gens élus et des gens tirés au sort. Pourquoi? Parce que quand on va se faire واحد يرشح روحه لازم يوضح شويه الافكار تاعو، لازم يوضح شويه الانتماء السياسي تاعو، ولو كان مستقلا لازم يوضح تصوره للمؤسسات، لازم يوضح تصوره للمجتمع. دونك لازم يوضح بعض الاشياء باش يقرر المواطن يقرر في الانتخابات الى يصوت عليه ولا ما يصوتش. Par contre, on peut combiner une assemblée élue avec des ateliers constituants ou constitutionnels locaux, c'est-à-dire que كاين تفاعل بين المجلس التأسيسي والورشات التأسيسية. في المجلس التأسيسي نواب منتخبين، وفي الورشات التأسيسية معينين عن طريق القرعة، ويكون نقاش بيناتهم ويطرحوا عليهم أعضاء الورشات التأسيسية، يطرحوا عليهم الاقتراحات نتاعهم.
اللي ناقشوها هما ويناقشوهم مع النواب ويناقشوهم مع اعضاء المجلس التاسيسي. احنا عامه كي نقولوا التوافق الحل التوافقي معناتها باللي كي يكون نقاش بيناتنا كي ما نتفاهموش على اشكاليه ولا نخبوها ولا ما نطرحوش الاشكاليه هذه. Être capable de dire dans un compromis qu'on est d'accord sur des questions essentielles, il faut être capable dans une solution de compromis d'écrire noir sur blanc qu'on n'est pas d'accord sur certains points et d'expliquer pourquoi on n'est pas d'accord. Si on n'arrive pas à un accord, ça arrive. C'est ça la démocratie aussi. On arrive à des désaccords, mais le désaccord ne mène pas au conflit armé, ne mène pas à l'affrontement violent, ne mène pas à la violence. C'est ça le plus important. Et on peut vivre avec des contradictions dans la société. Il n'y a pas de société sans contradiction. Il n'y a pas d'homogénéité absolue, qu'il y a une diversité, qu'il y a une diversité politique, qu'il y a une diversité d'opinions, il y a une diversité d'idéologies, et qu'il faut travailler, trouver un système politique qui puisse refléter cette diversité. La politique étant la politique, c'est la résolution pacifique des conflits. C'est pas l'effacement des conflits. Et donc, quels sont les espaces de cette résolution pacifique des conflits? Ça peut être dans les ateliers citoyens, tout à fait. Ça peut être des citoyens qui discutent entre eux, qui ont des opinions différentes, qui peuvent à ce moment-là trouver des convergences pour pouvoir remonter un certain nombre de propositions. Ça peut être aussi des assemblées au niveau local. C'est vrai que حنا رانا نعيشوا في المجتمع تاعنا وفي المجتمع السياسي ربما بطريقه artificielle صراعات ايديولوجيه مفتعله باش نقولوا باش هاد les acteurs politiques nous expliquent qu'il n'y a pas possibilité d'accord, il n'y a pas possibilité de compromis. هذا علماني ما قادرش يتفاهم مع هذا اسلاموي، هذا ما على باليش هذا يساري ما قادرش يتفاهم مع هذا يميني. C'est un théâtre politique qui veut nous expliquer que, en fait, il n'y a pas de possibilité de résolution politique pacifique des conflits, donc il n'y a pas de possibilité de politique. C'est ce qu'on veut nous expliquer. Or, non, on est en train de on fait tous ce hirak-là pour remettre de la politique, c'est-à-dire remettre quelque part les outils de la politique et les outils de faire en sorte que nos différences puissent produire des convergences et puissent produire des voies et moyens de développer le pays. وربما علينا أن نبداو حنا في الحراك في المرحلة الانتقالية بلا ما نستناو الإذن من السلطة.